السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساء الخير حباباتي، توحشتكم. جيت اليوم درت لكم طلة، ندير لكم جواز تاع لوبيا بلا قطرة تاع ماء، يجي طيب مليح مليح ويجي يذوب في الفم وعنده بنه ما نقدرش نوصفوها لكم حتى تجربوه وتقولوا لي. وطيب تاع بكري، الناس بكري كانوا يطيبوا على نار قليله. نبداو الوصفة على بركة الله. جبدي اللوبيا تاعك mangetout، نقيها وغسليها مليح من التراب كامل وديريها في جفنه ولا في un bol كبير، un récipient كبير. من جهة اخرى دي جوج حبات بصل متوسطين، هاكم تشوفوا الحجم تاعهم متوسطين، قطعيهم ديريهم في ال hachoir وزيدي معاهم حبه طوماطيش مقشره، وزيدي ديري شوية تاع فلفل كحل، زنجبيل، كركم وكزبر يابس. هذا الكزبر يابس ماذا بك تكثري، ديري مغرف هذيك تاع القهوة ديريها معمره مليح، وزيدي مغرف تاع التوابل الدجاج ومغرف تاع طوماطيش concentrée، زوج مغارف صغار، يعني انا كيلت بمغرف تاع القهوة، وملح درت زوج مغارف ثاني، ومن بعد ذوقيها زوج مغارف تاع ملح وزوج مغارف تاع روب. اللي ما عندهاش دير زوج حبات تمر ولا مغرف تاع السكر باش نحو هذيك الحموضيه تاع الطوماطيش. هذا مكان ارحي كلش. ومن بعد ولي اللوبيا تاعك تكوني قشرتي راس تاع ثوم ورابيتيه، ديريه مع حبات تاع ثوم، وزيدي هذيك فرغي هذيك الصلصه تاع البصل اللي رحيتيها، وديري 6 مغارف تاع ماكله تاع زيت sans goût. خلطي الكل مع بعض وديري المعدنوس. انا نسيت المعدنوس حتى انا غلقت la cocotte اللي تفكرت المعدنوس. وقطعي الخضرة تاعك، ال courgette، زروديه، البطاطا. التقطيع تاع الخضرة كل وحده كيما تحب تقطعها، تقدري ديريهم des rondelles ويكونوا بصح عراض في السمك تاعهم حتى ل1 سنتيم، والبطاطا décartée هكذا على 4. خلطي كاع هذوك الخضرة تاعك باه المكونات يندمجوا مع بعض. ومن بعد توجدي la cocotte تاعك تكون فارغة، تسمى ترمي كلشي بارد في بارد. فرغي هذا الخضرة تاعك، فرغيها في la cocotte، وزيدي الدجاج ولا الشيء اللي عندك. الدجاج ما تتقيديش، اللي عندك، عندك الجناحتين، عندك la cuisse، اللي عندك ديريها. انا كيما انايا درت زوج جنحين. وزيدي مغرف صغيرة تاع زبدة، وزيدي شوية السر في البنه هو قطعه تاع الشحم تاع اللي يجي في الجهة الكلية تاع الخروف. فيما يخص الشحمه، انا هذه تاع العيد مخبيتها في ال congélateur، كي تسحقي تجبدي تقطعي شوية منها وديريها في الماكلة وتجي بنينه ما شاء الله. ومن بعد المهم نوليو la cocotte تاعنا، شعلي لها à fond، احسبي لها 5 دقائق حتى تحكم النفس، ومن بعد نقصي لها à petit feu وسكري عليها وخليها ساعة. من بعد ساعة حلي عليها وتشوفي كيفاش تطلق الماء تاعها وتجي بنينه ما شاء الله. و essayez ديري un test بالموس، شوفي ها راكم تشوفوا الا دخل فيها تعرفي بلي كلشي راه طاب. الا شتي ما طابش مخصوصة زيدي عاودي تغلقي عليها واحد 10 دقائق ولا حتى ل20 دقيقه، انت واش والوقت اللي عندك. ومن بعد تفرغيها في الطبسي وديري لها شوية معدنوس. انا قلت لكم normalement نديروا لها المعدنوس كي كنت نخلط في هذيك الخضرة كامل، تجي ما شاء الله بنينه، الماء تاعها بنين وحلوه وطايبه سكر. وجربوها وما تنساونيش في les commentaires، وبقاو على خير.